بالك عشان ممكن تكون صلاتك غير صحيحة. إذا أنا ممكن صلاتي تبقى غير صحيحة أو ممكن صلاتك تبقى غير صحيحة. أهلا بيكم. في حاجات إحنا ممكن نقع فيها عمدا أو سهوا أو جهلا ليها علاقة بالصلاة، ومع ذلك هتبقى صلاتنا برضو غير صحيحة. مفيش عذر لأن إحنا ناسيين أو ما عندناش فكرة أو مش عارفين، دي مفيش فيها عذر. صلاتك كده كده هتبقى غير صحيحة. تقول يا عم ايه يا عم الكلام الكبير ده يا عم، وانت مين انت عشان تقول صلاتي مقبوله ولا مش مقبوله؟ لا لا لا، هذه نقره وتلك نقره اخرى. انا ما قلتش صلاتك مقبوله او مش مقبوله، دي حاجه بينك وبين ربنا. انا ما اقدرش اتقل على ربنا واقول صلاتك انت مقبوله ولا مش مقبوله. لا، انا ما قلتش كده. انا بقول في حاجه اسمها شروط للصلاه، في حاجه اسمها اركان للصلاه، في حاجه اسمها واجبات وسنن للصلاه، في حاجه اسمها مبطلات الصلاه او نواقض الصلاه. فدي حاجه ودي حاجه، القول ده حاجه بينك وبين ربنا. هضرب لك مثال. انت دلوقتي لو انا جيت قلت لك انا صليت الظهر 3 ركعات، هل ده ينفع؟ هل ده خلاص انا كده تمام مش هعيد صلاة الظهر؟ انت هترد عليا تقول لي ايه؟ تقول لي لا ما ينفعش، روح صلي تاني، صلي 4 ركعات. 3 دول ما ينفعوش. قال لا، مع اني صليت 3 بضمير وبإيمان وبخشوع يعني ايه بقى؟ ازاي ما تنفعش؟ ما تنفعش عشان صلاة الظهر 4 ركعات مش 3، بمنتهى البساطة. ما ينفعش تصلي الظهر 3، ما ينفعش تصلي المغرب 5 ركعات أو 4، ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ مهما حتى أنت كنت مجود، ليه ما ينفعش؟ عشان المغرب 3 ركعات مش 4، بمنتهى البساطة. أضرب لك مثال تاني، مثال في الكورة يا سيدي أهو. هدف عالمي، مهاجم خطير جاب جون، يعني يا نهار أبيض، جون خطير، يعني أفضل جون في الموسم. مش ممكن يا يخرب بيت الجمال بتاع الجون ده، بس في الآخر ما اتحسبش. ليه ما اتحسبش؟ عشان الراجل الكورة خبطت في إيده. قال لها طب والحلاوة الجون وجماله ومش عارف ايه، خلاص بقى يعني بقى الكورة خبطت في ايده. ومن ضمن الشروط ان الكورة ما تخبطش في ايد اللاعب عشان تدخل جول، او اللاعب كان اوف سايد. مهما كان بقى حلاوة الجون وجماله والكلام ده كله، بس في شرط، في ركن من الاركان اللي المفروض تحصل ما حصلتش. يبقى حلاوة الحاجة او التجويد فيها ده لا يشفع انها مش صح. دي حاجة ودي حاجة. ففي الحالة بتاعت الهدف دي، الهدف هيتلغى رغم جماله وحلاوته. في الحالة بتاعت انك صليت الظهر 3 ركعات، لا انت هتصلي الظهر تاني 4 ركعات، لان مفيش ظهر 3 ركعات، وهكذا. فبالتالي الصلاة بتاعتنا اللي احنا بنصليها كل يوم ليها اركان. طبعا زي ما قلت في شروط وفي اركان وفي سنن وواجبات وفي مبطلات. خلينا نتكلم على الاركان. ايه الاركان بتاعت الصلاة اللي احنا المفروض بنعملها كل يوم؟ قول معايا كده، فكر معايا كده، ايه اول ركن من اركان الصلاة؟ بالظبط، انت هتقول لي ايه؟ ايوه، تكبيرة الإحرام، صح؟ لا مش صح، مش تكبيرة الإحرام يا راجل. مش تكبيرة الإحرام. أول ركن من أركان الصلاة هو القيام مع القدرة. إيه القيام مع القدرة دي؟ يعني أنا قادر أقف، يبقى لازم أقف عشان أقول تكبيرة الإحرام. ما ينفعش أقولها وأنا قاعد طالما أنا أقدر أقف. فأول حاجة القيام مع القدرة، إنك تبقى واقف كده منصوب كده طالما أنت قادر تقف. ده إيه؟ ده أول ركن. تاني ركن تكبيرة الإحرام بقى، خلاص دخلنا في الصلاة بقى. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ سورة الفاتحة، نقرا الفاتحة. كل الكلام ده احنا بنتكلم في الحاجات الأساسية أو الحاجات البيزكس، الحاجات النورمال العادية. في حالات ممكن يعني ما ينفعش فيها، أو الشخص فيها عنده عجز مثلا إن هو يقرأ سورة الفاتحة. وفي حد ممكن ما يبقاش عارف يقرأ سورة الفاتحة. حد يكون حديث عهد بالإسلام مثلا، حد لسه داخل جديد بيتعلم عربي أصلا والعربي بتاعه مكسر ومش عارف يعني. فدي حالات استثنائية ملناش علاقة بيها. أنا بتكلم في الأشمل والأعم والبيزك الطبيعي اللي احنا ماشيين عليه، الحالات الطبيعية العادية. فخلاص تمام، قمنا وقفنا، ده الركن الأول. تاني حاجة تكبيرة الإحرام. تالت حاجة قراءة سورة الفاتحة. اللي مش هيصلي بسورة الفاتحة أو مش هيقرأها يبقى كده لا صلاة له، عادي خالص يعني، مهما جاود ومهما عمل. بعد كده الركوع، حلو، ركعنا خلاص. بعد كده القيام أو الرفع من الركوع والاعتدال. وكل الأركان اللي احنا هنقولها سواء دي وبعد كده السجود لازم يكون معاها الطمأنينة. من غير طمأنينة ده يعتبر ركن من الأركان أصلا. الطمأنينة ده من غير طمأنينة برضو صلاتك باطلة، صلاتك غير صحيحة. يا عم ازاي يا عم؟ يا عم في رولز كده، في قانون، في دستور ربنا نزله كده ازاي تصلي. خلاص هي مش محتاج 1+1=2. انت المفروض بتصلي كذا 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 عشان تطلع في الآخر الصلاة بتاعتك. زي ما انت بتعمل طبخة مثلا، ففي مقادير معينة، بتعمل كذا وكذا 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 وكذا، بعد كده بتدخلها الفرن فبتطلع الحاجة دي.
طب لو انت ما عملتش كذا وكذا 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 مفيش حاجه هتطلع، او هتطلع بايظه، هتطلع مشوهه، مش هتطلع الحاجه اللي انت قصد تعملها اصلا. فالموضوع بهذه البساطه. احنا خلاص قلنا الوقوف او القيام مع القدره، تكبيره الاحرام، بعد كده سوره الفاتحه، بعد كده الركوع، بعد كده القيام والرفع من الركوع مع الاعتدال، بعد كده السجود على 7 اعضاء. ايه هما ال7 دول؟ المفروض وانت يلمسوا الارض وانت ساجد على الاقل لمده تسبيحه واحده. الجبهة دي أول حاجة، وفي خلاف ما بين الأنف معاها ولا مش معاها، بس الأحوط إنك الأنف مع الجبهة الاتنين مع بعض. أدي كده حاجة. بعد كده عندك الكفين، بعد كده عندك الركبتين، بعد كده عندك الرجلين. دول كلهم لازم يكونوا لامسين الأرض أثناء السجود. بعد كده أنت بترفع من السجود، بعد كده برضو يبقى فيه طمأنينة، وهكذا وهكذا بقية الصلاة لغاية لما توصل للركن اللي بعد كده، واللي هو التشهد الأخير والجلوس للتشهد الأخير، بعد كده التسليمتين، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. وبعد كده عندك الترتيب، يعني لازم كل الأركان دي تكون بالترتيب. ما ينفعش تيجي أنت تصلي الله أكبر وبعد كده قراءة الفاتحة وبعد كده تنزل تسجد وبعد كده ترجع تركع. لا، الترتيب في أركان الصلاة. طيب إيه الحاجات اللي إحنا ممكن نقع فيها ومش بناخد بالنا؟ تكبيرة الإحرام. يعني احيانا تبقى انت داخل مسجد مثلا، والامام خلاص بقى في ركعه، خلاص يعني خلاص قرأ الفاتحه ونزل ركعه، فانت داخل بقى الصلاه، فبتعمل ايه؟ بتقول الله اكبر وانت نازل. ده مش صح. ليه مش صح؟ لان انت في الحاله دي انت المفروض عندك تكبيرتين، انت تفصل، انت خدت الاتنين في بعض. لا، انت المفروض احنا قلنا اول ركن القيام مع القدره، انت داخل واقف تمام. الركن التاني تكبيرة الإحرام. فين تكبيرة الإحرام؟ أنت قلت الله أكبر ونازل، فين تكبيرة الإحرام؟ لا، أنت داخل الصلاة واقف، الله أكبر تمام، تكبيرة الإحرام أهي، بعد كده الله أكبر وأنزل أركع. في هنا اتنين، واحدة بتاعة تكبيرة الإحرام وبعد كده بتاعة الركوع. دي حاجة احنا ممكن نقع فيها من غير ما ناخد بالنا أصلا. حاجة تانية، ممكن حد يكون عنده مشكلة في رجله، مش قادر يبقى فيه ركوع ولا قادر إن هو يسجد. تمام، ربنا يشفيه ويعافينا جميعا يا رب. طيب هنا بقى بيعمل ايه؟ بياخد كله في بعضه بقى. خلاص انا مش قادر اركع او اسجد او اوطي عامه، فيبقى اصلي وانا قاعد تمام، رخصه ومسموح انك تصلي وانت قاعد عشان في حالة عجز. فبالمره بقى بيقوم جاي واخد تكبيره الاحرام وهو قاعد، فيبدا الصلاه كلها وهو قاعد، الله اكبر وانا قاعد، واكمل الصلاه كلها وانا قاعد. وهذا لا يجوز. ليه لا يجوز؟ عشان انت عندك مشكله في الركوع والسجود، فتمام تصلي وانت قاعد بالنسبة للركوع والسجود. طيب بالنسبة للقيام تكبيرة الإحرام وانت واقف، تقدر ولا ما تقدرش؟ تقدر. طب ليه بتصلي وانت قاعد؟ ليه بتعملها وانت قاعد؟ انت تقف الأول تقول تكبيرة الإحرام بتاعتك والفاتحة، وساعة ما تيجي عند الركوع تبقى تقعد. ده اللي المفروض اللي احنا نعمله. ده حاجة من ضمن الحاجات. حاجة تالتة من ضمن الحاجات اللي احنا ممكن نشوفها ونلاحظها وممكن نقع فيها، هي اللهوجة في الصلاة. احنا قلنا في الأركان لما كنا بنتكلم من شوية إن ركن أساسي من أركان الصلاة وهي الطمأنينة، لكن اخطف واجري دي مش صلاة. يعني في حديث فيما معناه حد كان بيصلي في المسجد وبيصلي بلهوجة، تك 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 تك. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام شافه، قال له اذهب فصلي فإنك لم تصلي، انت ما صليتش. ما يعني في ركن انت مضيعه اصلا، هو الطمأنينة. في كل ركن من الأركان دي في كده خشوع، لكن من غير طمأنينة شقلب وقلب فين؟ فدي حاجة احنا بنقع فيها. فده إجمالا كده بعض الحاجات اللي احنا المفروض ناخد بالنا منها عشان صلاتنا تبقى صحيحة إن شاء الله. بإذن الله نسأل الله القبول وحسن العمل وحسن الخاتمة. أشوفكم على خير. السلام عليكم.